ليش الانسان اللي يحب يكون بعد ما يشوف ابد غير الشخص اللي يحبه؟ انت ما عندك احساس. ليش تبكي؟ راح تجيك سنين ما تعرفين ايش ضمت لك. هذول اهلك على هاي دقتهم وطردتهم إلنا بنص الليل، يا ويلك اذا قلت راح اسامحهم لو ارجع لهم. ياسر حياة غير عن الكل، والبنية انا حبيتها. يا من شاب انكتلت وراح توقع براسي. خبلتيني. انت تهدي زوجة واحدة اصلا ما تعرف هي شنو. الناس تحب الظلم. مو قلت لكم الحرام والعيب عوفوه. لك ابوك وامك اذا سمعوا معناتها يموتون. امير، الله عليك لا تعوفني. سويت بروحي اني. خان الذهب البداية على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.